حسن فين مروان؟ مش عارف والله يا عمتي. خير يا عمتي؟ انت فين يا مروان؟ ما لقيتش طول الليل وسالت عليك زينب قالت لي ما بقيتش في البيت، كنت فين؟ كنت مع ابوي. الله يرحمه. حضر لك تفطر؟ لا بس انا عايزك تقولي للكل اللي انا عايزهم دلوقتي. دلوقتي حاضر. انا رايي انك تطلع تريح وتنام، ما عادش في وقت للراحه ولا للنوم يا حسن. انت ما نمتش طول الليل وشكلك تعبان قوي. خايف عليا؟ اه طبعا خايف عليك. مش عايزك تسال السؤال ده تاني يا مروان. حسن اؤمر يا اخوي. البيت ده مش هيقوم لهجومه غير بي انا وانت وبس. انا عارف الكلام اللي هقوله مش وقته، بس لازم اصفي كل حاجه معاك عشان نحط النقط على الحروف. وانا موافق على كل اللي هتقوله. لا لازم تعرف كل حاجه عشان تبقى على نور، عشان لو حصل حاجه بعد كده افكرك ان انا قلت لك. وانا سامحك. المركب اللي ليها رئيسين تغرق يا حسن. وانا مش هسألك عن حاجه يا مروان. لا لازم تسأل وتعرف كل حاجه. في حاجات كتير انت ما تعرفهاش انا هقول لك عليها. لازم تسأل وتعرف اللي جاي واللي رايح والناس اللي احنا بنتعامل معاها. من حقك تسأل وتعرف انا بصرف ده فين وليه، ومن حقك كمان تقول لي حقي قد ايه. لكن مش من حقك يا حسن تراجعني في امر انا خدت فيه قرار. مش من حقك كمان توقف قدامي وتمسك الدفه من يدي. اتفقنا؟ اتفقنا يا اخوي. اتفقنا. اقعدوا. انا مش عارف اقول مرت عمي ولا مرت ابوي. وليه ما تقولش يا امي؟ اما ليه؟ كانت امه ماتت؟ انا لسه عايشه. الله جري يا جبري، مش جوز بنتي بطمن عليه وزي امه؟ كريمه عارفاك انا، اما يكون عندك كلمتين تعبينك قوليهم وارتاحي. كل اللي انا عايزاه اطمن على مروان ومراته بس. تقلقيش عليه، انا هطمن عليه. وانتي اطمني على نادي اولى. لو نادي عايشه لغايه دلوقتي كنت خنقتها بايديا، انا اتبريت منها خلاص. احنا لسه فيها. اقول لك احنا نروح الحكومه ونقولوا سوا ان مش هي اللي قتلت ونجيبها لحد هنا. انت تقتليها وانا ادفنها بيدي. اما اطلعي فوق. سمعتي يا امه؟ اطلعي فوق. خبر ايه يا مروان؟ اللي حسك علي لما ابوك لسه ما شافش؟ مش عايز كلام كتير، والكلمة اللي هقولها مش عايزها مرتين. وأي واحدة في البيت ده تسمع الكلام حتى لو كنت انت يا امه. هدي نفسك يا مروان يا حبيبي،
أنا عايزة أطمن عليك. مش عايز حد يطمن عليا ولا يفكر في حالي. وكل واحدة فيكم تقفل بابها عليها وما اسمعش حسها. البيت ده مش هيطلع منه غير حس واحد، هو حسنا. وكل اللي هقوله يمشي، سامعين؟ اسمع بقى يا مروان اللي انا هقوله لك. الكلام باين في عينيكي. انسي ناديه كانها ما اتولدتش. زينب مرتي، واللي هقوله هتعمله من غير اي كلام. البيت ده في يدي، مش البيت بس، البلد كلها. اللي مش هيسمع الكلام ياخد بعضه ويمشي. بس لو طلع مش هيرجع مره تانيه. مرت ابوي مش عايز اسمع حد فيكم، لا انت ولا امي، يتعارك مع التاني، ولا حد فيكم داس للتاني على طرف. مفهوم؟ ايه الطريقه اللي انت بتكلمني بيها دي؟ مالك فارد دلوعك علينا قوي كده؟ مفهوم ولا لا؟ ايه؟ مش سامعين؟ مفهوم ولا لا؟ محدش هيسأل فيكي يا نادية، وعمتك ما هتقدرش تخطي برجليها عشان تشوفك ولا تطمن عليكي، وبنات عمتك خلاص مفيش واحدة فيهم هتفكر فيكي. زينب اتجوزت مروان جوزك، ما عملتش حساب ليكي ولا للي حصل لابوكي. اتجوزت ابن اللي قتل ابوكي يا نادية، ومروان ما هيرتاحش لما يشوفك متعلقة على حبل المشنق. يا مرك يا نادية، يا مرك يا نادية. بعده عنه، محدش يجرب له ولا يعمل له حاجه. قوم يا كامل، قوم قوم. ابي الله ابي الله. ايه؟ محدش بيرد عليك برضو؟ للأسف. أنا بفكر إن أنا أسافر له. لا لا لا، تسافر إيه؟ أنا ما أطمنش إنك تسافر لوحدك. على فكرة مفيش حاجة هتحصل أكتر من اللي حصل، دي مجرد قرصة ودن مش أكتر. آه، بس قرصة ودن طولت شوية. ما تنساش إن أنت اللي غلطان. مش المهم مين اللي غلطان، المهم إن إحنا نفكر هنعمل إيه. طب انت ناوي على ايه؟ هقابل مروان واتكلم معاه اشوف ايه اللي في دماغه. مروان عارف انت عاوز منه ايه؟ مروان عارف كل حاجه، انه كان دراع ابوي اليمين، عارف كل كبيره وصغيره. ممكن يقول لك وانا مالي؟ لا ما يقدرش، لان انا هو مصلحتنا واحده، احنا الاثنين في مركب واحده. وارد قوي يقول لك ان الشغل ده خاص بابويا مش خاص بيا، انا ماليش دعوه. مروان معظم الاتفاقات اللي كان بينه وبين عبد الحكيم ابوه هو اللي كان بينفذها. طب يلا نفطر يلا. لا لا ماليش نفس، ماليش نفس. اوه مالك
مركبه الوش الخشب ليه على الصبح؟ بقول لك ايه؟ انا ما طايقهاش نفسي. ليه؟ هو ايه اللي ليه؟ هو ايه؟ البعيد مش واخد باله من حاجه؟ مولد ايه اللي احنا هنعمله في البلد الفقر دي؟ هي الناس لاقيه تاكل ولا انا اقول طرت اقول يحلبوه؟ يا بنت ما تنشفيش دماغك. مش في لقمه عيش بنقلبها؟ ما تسواش. والتعب اللي هيجي من وراها كمان ما يسواش. ولا انت ناسي انه كبير البلد كان عايز يحرق الفرش بتاعنا وكان عايز يموتنا بعد اللي حصل؟ وهو مات وراح في 60 داهيه. مات؟ اه يا سينا، انا عايزك تفهم اللي في دماغي. انا دماغي عاليه يا جوي. عارفه يا بت، انا نفسي ما يبقاش في بلد ما ندخلهاش. نفسي يبقى لينا في كل حته رجلي، وهو اللي هناخده من هنا على اللي هنقلبه من هناك هتمشي والدنيا هتتعدل.